الخير عليكم. نهار جديد، فيديو جديد وسوق جديد. اليوم ان شاء الله كيف العادة خرجنا السلعة ديالنا، وقفنا في ال chantier نتسناو شي طاكسي. اليوم باذن الله شوفوا راه باقي الدنيا خاوية، دايرة الطريق الرئيسية شارع الحسن الثاني، باقي الدنيا خاوية، الناس ناعسين 7 الصباح. دابا اليوم الحد غنمشيو للسوق ديال الصخيرات، السوق اللي معروف بسميتو سوق العرب الصخيرات. هاد السوق هذا جا خارج المدينة، كتوصل الصخيرات كتعاود تشد طاكسي اخر ب5 دراهم، كتقول لي ديني السوق، كيوصلك للسوق. هاد السوق راه معروف بزاف الصخيرات، سوق زوين كبير، كيجيو ليه الناس ديال تمارة، ديال الصخيرات، ديال بوزنيقة، هاد الناس من الرباط كيجيو ليه حيت معروف بالخيرات ديالو والخضار ديالو والفواكه ديالو والملابس ديالو، يعني فيه ما يدار تبارك الله. راه سوق ولا كبير. حنا كما كنعرفوا مؤخرا راه بداو كيحيدوا بزاف ديال السواق من المدن، وهاد السواق اللي بقاو مؤخرا ولاو كيعمروا بزاف، على حساب كاينين شي ناس كيعجبهم يمشيو للسوق، وانا واحد من دوك الناس. اليوم ان شاء الله دينا معنا السليعه، حنا غاديين في الطريق. هاد البلاصة اللي دزنا منها سميتها واد شراط، حنا دابا تقريبا نقولوا في الدخلة ديال الصخيرات. الصخيرات تبارك الله راه ولات واحد المدينة اللي هي كبيرة، حيت دابا بزاف اللي عارفين ان الناس ديال تماره دور الصفيح، والناس ديال عين عتيق دور الصفيح ديال الصخيرات، والناس اللي كانوا في واد شراط كلهم استافدوا في هاد البارتمات هادو اللي كاينين في الدخلة ديال الصخيرات في حي الفتح. الصخيرات تبارك الله راه ولات كتعرف واحد تطور كبير من حيث الناس الساكنة ولات فيها بزاف، ولات فيها التجارة، ولا فيها الرواج. وكما كتشوفوا هاد البني هادو، هاد البارتمات صراحة جاو زوينين في الدخلة ديال المدينة. هنا راه كاين واحد l'ambiance وواحد الرواج اللي هو علام، يعني كيتحرك البيع والشراء هنايا، ولاو المحلات ولاو القهاوي، الناس كتسترزق الله. شوفوا البارتمات اللي تبارك الله البني ديالهم راه زوين، الطرقان كبار. هنا راه ولات واحد البنية، عرفتي راه ما تخيلوش شحال ديال الناس اللي استافدوا هنايا. الصباح راه الطاكسيات، هانتوما كما غتشوفوا المحطة ديال الطاكسيات تلقاوها عامرة. ها هي هادي كتسمى حي الفتح، الدخلة ديال الصخيرات. حنا قربنا نوصلوا للبلاصه اللي غنشدو منها الطاكسي وغنمشيو للسوق. اليوم ما عندناش السلعة بزاف، عندنا واحد السلعة اللي هي قليله، نحاولوا نفرشيوها ونسترزقوا الله. وداكشي اللي غادي نصورو كيف ديما غادي نبارطاجيو معكم ونوريكم كيفاش داز السوق والاجواء ديال السوق. وكنتمناو هذا الفيديو يعجبكم. انا الفيديوهات كنديرها باش نحفزوا الناس، الدراري يتحركوا شوية، راه كاين ما يدار، بنادم ما يبقاش جالسة في الدار، بنادم راه تحرك وترزق. بنادم عنده 500 درهم يتقدس ليها ويعاود فيها البيع، حويجات ديال الدراري صغار، حويجات ديال العيالات. دابا كيما هاد الصيف هذا راه البحر ولا فيه البيع والشراء، بنادم يبغى يترزق الله، اللي حدا البحر يترزق الله، واللي حدا السوق يترزق الله. بنادم يدير السبب والكمال على سيدي ربي، والله يوفق الجميع. وكما كنقولوا كاملين، اللي فيها خير الله يجيبها، واللي فيها شر الله يبعد على جميع المسلمين. كما كتشوفوا الدخلة ديال الصخيرات، حنا باقيين غادي في الطاكسي هنايا. جيت مع واحد مول الطاكسي الله يعمرها دار، جاي مقاشب انا وياه. دابا غادي نشرح لكم مزيان. هذه هي الرومبا ديال هاد البلاصة سميتها بوعيبه. ها هما الطاكسيات اللي كيديو للسوق، هادو هما الطاكسيات اللي كيديو للسوق. الطاكسيات هنايا راه كيديو للسوق ب5 دراهم. انا كنوريكم بنادم اللي بغى يجي شي نهار للسوق ولا شي حاجة يعرف منين يركب. حنا وصلنا للسوق دابا ولقينا السوق باقي خاوي. جيت سولت على هاد الترازات هادو البلديين والترازات الروميين. هاد الترازات البلديين قال لك الثمن ديالهم 25 درهم كاملين، هادشي كامل اللي مفرش في الارض 25 درهم. كاسكيطات ديال الوليدات صغار، ترازات اللي مصاوبين باليد، والطرابز ديال البحر، وكلشي هنا ب25 درهم. ندخلو دابا نضربو بكم واحد الدويره في السوق، ونيت نقلبو على شي بلاصة اللي غنفرشو فيها ونحطو فيها السلعة ديالنا باش نسترزقو حتى حنا الله. كما كتشوفوا هذه الدخلة ديال السوق، راه باقي السوق خاوي الصباح دابا، الناس مفرشين السلعة ديالهم وباقي حتى واحد ما بدا كيبيع ويشري، حيت باقي الناس كلشي ناعس. راكم عارفين اليوم الحد، بنادم كيكون خدام يلاه كيرتاح لحد ال week-end كيرتاح شوية. حنا جينا هاد عند السيد هذا الله يعمر هذا، راه هو حاط السلعة ديالو هنا، البيجامات. شوفوا تبارك الله السلعة عندو كي منظمة ومستفه داكشي على حقه وطريقو. البيجامات راه باقا في l'emballage ديالها، ما محلولين ما والو، باقا سلعه جديدة. عندو تقريبا كاع الموديلات ديال البيجامات، عندو بيجامه طويلة، عندو deux pièces ديال البيجامه ديال deux pièces سروال والفوق ديالها، عندو الكاندورات، عندو ديك اللبس ديال المحجبات، عندو تقريبا كلشي، اي حاجة كتعلق بالملابس ديال النساء عندو هنايا. ايوا كما كنقول لكم، راه اي واحد كيجي الصباح عليك مولانا، يقدر يبيع يقدر ما يبيعش، المهم كيدير السبب وكيجي السوق وكيفرش السليعه ديالو وكيتسنى. حنا دابا فرشنا حتى حنا السليعه ديالنا، هادشي اللي بقى ليا، مبقاش ليا السليعه بزاف، راكم ما كتشوفوا بقى واحد شوية ديال السلعة، بقاو عندي شي قليل. حطينا حدا هاد السيد هذا الله يعمرها دار، تا هو حاط حدايا انا شي معانات، واحد الراجل كبير كبير والله. ايوا بدينا كنسترزقوا الله، حنا غادي نشوفوا الاجواء ديال السوق كيفاش غادي تدوز. حنا قادين سليعتنا، كل حاجة حطيناها بوحدنا وزوقنا شوية هذوك الحويجات اللي بقاو راه حطيناهم قادين هنايا وصافي. وتيسير الله، بنادم راه كيقول بسم الله افتح يا رزاق، توكلنا على الله وكيجيب الله الخير. هاد البياسات راه ما كنبيعوهمش شي ثمن اللي غالي، راه حويجات ديال الدراري صغار كنبيعوهم ب 320 درهم على حساب بنادم، كل واحد والامكانيات ديالو. اللي عنده 20 درهم كنعطيوه، اللي عنده 300 كنعطيوه، اللي عنده 260 كنعطيوه. حتى الخير فيما اختاره الله، قليل مداوم ولا كثير مقطوع. ايوا حنا جاب الله شي شوية المصايرين، حنا مشينا تقدينا شي لعيبات للدار. هاد الحلوة ديال السوق راه كتحمقني، انا من عشاق ديال حلوة السوق. تقدينا شوية الزيتون، شوية القليه، شوية الكاوكاو والحمص. ايوا عارفين ضروري الباروك ديال السوق، بنادم كيمشي للسوق كيتقدى ضروري شي لعيبات يجيبهم معاه. صراحة الاجواء ديال السوق والاجواء ديال الحياة الشعبية والله تعدى واحد الطعم زوين. ايوا الله يخلينا في بلادنا سالمين غانمين، والله يخلي لنا الامن والامان، والله يطول في عمر سيدي، والله يجيب الشفاء لسيدنا ومليكنا، والله يخليه لينا. بلادنا زوينة وباقي فيها الخير، بنادم غير يتحرك ويدير السبب، راه والله الا كاين ما يدار. حتى حنا يلاه النص ديال النهار حنا صورنا واحد 2400، ايوا باقي لنا واحد السليعه، هي باقي لنا واحد جوج كسيوات علقناهم حدانا هنا في الباش. والمغاربة راه كيتساعدوا. دابا حنا وصلت حطيت حدا الناس مساكن، حطيت معاهم سليعه، تعرفت عليهم، بديت كنهضر معاهم، عطاوني الماء، عطاوني اتاي. ايوا والله يخلف على الجميع، هادو هما المغاربة، كندوزوش بعضياتنا، والله يخليها محبة دايما، والله يطول في عمر سيدي. واللي كيبغي بلادنا الله يخليه لينا، واللي ما كيبغيهاش الله يعطيه العمى. بلادنا زينة وما لا زينين، وعاش الملك. وكنتمناو الفيديو هذا يعجبكم. صافي دابا السوق ساهل، حنا راجعين بحالنا. داكشي لا قسم لا صورنا واحد 150 درهم، وصورنا ديك شوية اللي تقدينا ديال الحيبات زويتينات وداكشي، والله يجعل البركة. كل نهار ورزقو، مرة كاين مرة ما كاينش. راه مرة تصور 100 درهم، مرة تصور 3000، مرة تصور 400، مرة ما تصور والو. المهم بنادم ما خصوش يقنط، تحرك وترزق، داكشي اللي جابو الله حلالا طيبا. ايوا نخليكم مع هذا الفيديو هذا، واللي شاف هذا الفيديو وصلت لهنايا خلينا شي commentaire وشي دعوه ديال الخير، والله يسهل على الجميع. واللي كيبغي شي حاجة زينة لهاد البلاد الله يعطيه الخير. وعاش الملك، وتبارك الله على خوتي المغاربة، تحياتي.